مروحية النقل CH-47 المعروفة أيضا باسم مروحية شينوك، منتج متعدد الوظائف من صنع شركة بوينغ الأمريكية. طائرة هليكوبتر نقل متوسطة ثقيلة متعددة الأغراض بمحركين ومزودة بمحركين ومتعددة الأغراض، وتتمثل مهمتها في النقل من القوات الجوية للجيش الأمريكي إلى ساحة المعركة ومسؤول عن نقل الإمدادات. ويمكنها أيضا سحب طائرات الهليكوبتر الأخرى التي تضررت من المعركة إلى القاعدة. خلال الحرب أنقذت آلاف الطائرات. بالإضافة إلى ذلك فإنه يؤدي أيضا مهام الإنقاذ والإنقاذ الطبي والمظلات والبعثات الخاصة إلخ. تم نشر إجمالي 22 وحدة من طراز شينوك في فيتنام في الذروة. CH-47 بسبب هيكلها الترادفي المزدوج الدوار يتم التخلص من المروحة العمودية الذيل للمروحية العامة. اسمح للجسم بالارتفاع والسقوط عموديا، والسرعة تصل إلى 165 عقدة. يمكن القول أنها سريعة جدا في نفس المستوى. لقد ذكرت للتو أن CH-47 هي طائرة هليكوبتر نقل متوسطة ثقيلة. هذا يجب أن يقول عن قدرتها على النقل. يمكن فتح الفتحة الخلفية لطائرة هليكوبتر النقل CH-47 لأي زاوية لسهولة التحميل والتفريغ من الشاحنات أو المنصات الأخرى. مقاعد حائط جانبية للشحن تتسع ل 33 جنديا مسلحين بالكامل. يمكن جلوس المزيد من الجنود عن طريق إضافة مقاعد في منتصف حجرة الشحن. يمكن أن تحمل 2720 كيلوغراما من البضائع عند تحميلها. يمكن أن يعلق خطاف البطن ما يقرب من 6 أطنان من البضائع، ومع ذلك قد يؤدي هذا إلى تقصير الرحلة بشكل كبير. ولكن بشكل عام أداء النقل قوي للغاية. منذ ظهور CH-47 اعتبارا من عام 2012 تعد CH-47 طائرة هليكوبتر في الخدمة مع الجيش الأمريكي، أحد النماذج ذات أعلى سعة تحميل. تم تصديرها إلى 16 دولة حول العالم. أكثر من 1179 مبني. كان CH-47 في الخدمة في عام 1963 ولا يزال في الخدمة حتى اليوم. يوجد حاليا نماذج متعددة من إكف. من بينها خذ CH-47 كمثال. دعونا نشرح معالمه بالتفصيل. CH-47 يمكن أن يستغرق 3 أشخاص: طيار، مساعد طيار، مهندس طيران. طول جسم الطائرة 30.1 متر. يشمل الدوارات. يصل قطر الدوار إلى 18.3 متر. ارتفاع جسم الطائرة 5.7 متر. الوزن الأقصى للإقلاع 22.680 كيلوغراما. الوزن الفارغ 11.148 كيلوغراما. تجدر الإشارة إلى مجموعة نقل الحركة الخاصة به. يتم استخدام محركين T55-714 بعمود توربيني بقدرة 3529 كيلووات لكل منهما. 3529 كيدبليو لكل منهما. بالطبع بالإضافة إلى المحرك فإن سرعة طيران CH-47 جيدة جدا أيضا. تبلغ سرعة الطيران القصوى على ارتفاعات عالية من 287 إلى 315 كيلومترا في الساعة. يبلغ السقف العملي 6100 مترا، وعمر البطارية 2252 كيلومترا، ومعدل الصعود 7.73 مترا في الثانية. لا يزال CH-47 بشكل عام جيدا جدا من حيث المعلمات. مفتاح المروحية هو الدوار. الدوار يمر من خلال الحركة النسبية مع الهواء، بحيث يمكن لطائرة هليكوبتر ثابتة أيضا أن تولد ما يكفي من الرفع الديناميكي الهوائي، القدرة على تحقيق الإقلاع والهبوط العمودي. ومع ذلك بينما يقوم الدوار بقطع الهواء أثناء الدوران لتوليد قوة الرفع، مضاد لعزم الدوران لجسم الطائرة دون ضبط النفس. طائرة مروحية تدور في الهواء ولا يمكنها الطيران بشكل صحيح. تستخدم المروحيات التقليدية دوارات الذيل لمواجهة عزم الدوران المضاد للدوارات. المشكلة هي أن الطاقة التي يستهلكها دوار الذيل والسحب الذي يجلبه ليس لهما أي تأثير على الدفع والرفع، فقط للحفاظ على استقرار الرحلة. يجب ألا يكون حجم دوار الذيل كبيرا جدا. خلاف ذلك فمن السهل لمس الأرض أو تعليق الأسلاك أو الفروع أو غيرها من العوائق. يعمل دوار الذيل الأصغر على زيادة السرعة فقط لتوفير عزم دوران كاف. كن مصدرا مهما لضوضاء طائرات الهليكوبتر. كلما زادت سرعة المروحية أو زاد وزن الإقلاع زادت المشكلة في دوار الذيل. يمكن للدوارين المعاكسين متحد المحور إلغاء قوة عزم الدوران المضادة لبعضهما البعض، لكن عمود الكم ليس معقدا ميكانيكيا فقط. يجلب مجموعة من مشكلات التصميم والتصنيع والموثوقية. يتطلب أيضا تباعدا كافيا بين الدوارات العلوية والسفلية، تجنب ارتطام الدوارات مع بعضها البعض. لكن هذا لا يتسبب فقط في فقدان رفع الدوار، كما يزيد من مقاومة الرياح. مرتبة بشكل جانبي عند طرفي الجناح مثل العمود.
يمكن لزوج من الدوارات المعكوسة أيضا تحقيق الغرض من إلغاء القوة المضادة لعزم الدوران. لكن الدوارات المتباعدة تمثل تحديا لدحرجة الاستقرار. تتبنى مروحية النقل CH-47 ترتيبا ترادفيا أماميا وخلفيا من الدوارات المضادة للدوران. المجاذيف الترادفية لها بعض المزايا الخاصة. يتم تثبيت الدوارات الأمامية والخلفية للمجاذيف الترادفية على الجزء العلوي من القلعة البارزة، لكن ما بعد القلعة أعلى من القلعة السابقة. اجعل الدوارات الأمامية والخلفية متداخلة في الاتجاه الأفقي. يمكن تقليل الطول الإجمالي. كل من الدوارات الأمامية والخلفية تولد قوة الرفع. نظرياً، يمكن تقليل قطر الدوار للمراوح المزدوجة الترادفية بنسبة مقارنة بترتيب الدوار الفردي. يساهم بشكل أكبر في الاكتناز الكلي. عند الحديث عن CH-47 فإن أكثر ما يستحق الذكر هو أدائها أثناء الخدمة. خلال حرب فيتنام في السبعينيات، يستخدم CH-47 بشكل أساسي لنقل القوات والإمدادات لوحدات الجيش، خاصة عند رفع نيران المدفعية إلى مناطق معقدة يصعب الوصول إليها. إيصال الوقود إلى الخطوط الأمامية. خزان وقود ناعم سعة 500 جالون في المرة الواحدة. واستعادة طائرات الهليكوبتر التي قربت الهبوط أو المصابة. يمكن رفع 1 في المرة الواحدة. استجابة جيدة جدا هنا. خلال حرب الخليج عام 1991، CH-47 القدرة الاستيعابية والسرعة للقادة العسكريين وضباط اللوجستيات الأمريكيين. يوفر قدرات عملياتية متفوقة على الجيوش الوطنية الأخرى. كانت CH-47 هي القوة الرئيسية في المناورات الجانبية التي قامت بها الفرقة 18 المحمولة جوا أثناء العمليات الأرضية. في أول هجوم جوي، 126 طائرة عمودية من طراز أشرطة 6 بلاك هوك و60 مروحية من طراز شينوك. نقلوا 5000 جندي. اليوم الأول للمعركة، نقلت CH-47 منصة تحميل ذخيرة كبيرة و131 ألف جالون من الوقود. في الوقت نفسه، تم إنشاء 40 نقطة مستقلة لتوريد الوقود والذخيرة في غضون ساعتين. النموذج الأولي CH-47 بمرور الوقت غيرت مروحية أخرى اسمه MH-47. دروس من فشل عملية مخلب النسر. الجيش الأمريكي في منتصف الثمانينيات، 12 CH-47 تم تحويل مروحية النقل الخاصة للعمليات الخاصة، منها 6 نوع E و6 نوع C. ترقيات الأجهزة لمواصفات CH-47 تم تغيير الاسم الرمزي إلى MH-47. تم تكليفهم جميعا بالعملية الخاصة رقم 160 للجيش الأمريكي في تخصص النقل الحربي الخاص. سلاح الجو. يستبدل MH-47 المدفع الرشاش للباب الأمامي. يزيد مدفع رشاش صغير M134 كثافة دعم النار. تركيب إضافي لكاشف الأشعة تحت الحمراء التطلعية YQ-16. مسبار التزود بالوقود الجوي. رافعة الإنقاذ المعلقة. تمت ترقية 11 MH-47 التي لا تزال في الخدمة إلى معيار MF-47. يجب أن يعرف الأصدقاء الذين عرفوا CH-47 لا تستخدم طائرة هليكوبتر النقل CH-47 لنقل القوات فقط. توصيل الإمدادات. تستخدم أيضا لإنقاذ طائرات الهليكوبتر الخفيفة التي تضررت من المعركة وغير قادرة على العودة إلى القاعدة. يمكن لقدرتها على الرفع الخارجية الممتازة أن ترفع شرطة واحد الكامل من ساحة المعركة. السفينة للخلف للإصلاح. يمكن أيضا استخدام نفس قدرة الرفع لنقل المركبات والمدفعية. مفهوم التنقل الجوي الذي بدأ عصر حرب فيتنام. التوسع من المشاة الخفيفة إلى المدفعية والمشاة الآلية. يحسن بشكل كبير الفعالية القتالية وتنقل وحدات الحركة الجوية. نظرا لجسم الطائرة العريض CH-47 وقدرة التحميل الكبيرة، يتم تحويل بعض طائرات CH-47 إلى منصات إطلاق نار جوية. قم بتركيب عدة رشاشات. خاصة معدل إطلاق النار الفائق من بنادق جاتلين. قتل أو قمع القوى الحية المكشوفة. فعالة بشكل خاص ضد رجال حرب العصابات الذين يفتقرون إلى الأسلحة الثقيلة والتحصينات. في الأعمال القديمة لطائرات الهليكوبتر للنقل الجاف، CH-47 هي طائرة هليكوبتر سابقة مع منحدر للباب الخلفي. يمكنه تسريع تحميل وتفريغ الأشخاص والمركبات وكذلك المواد بشكل كبير، حتى أنه يسمح له بالتحرك ببطء على ارتفاع منخفض جدا أقل من متر واحد فوق سطح الأرض. دع المشاة يقفزون مباشرة إلى الأرض من منحدر الباب الخلفي، أو ادفع المواد الموجودة على صينية امتصاص الصدمات مباشرة إلى الأرض. خطوات لتجنب الهبوط. وفر الوقت أيضا. تحسين سلامة الطيران. أسطول شينوك الضخم هو العمود الفقري لطائرات الهليكوبتر الثقيلة للجيش. CH-47 بشكل عام
لقد تجاوزت بكثير توقعات الجميع لطائرة هليكوبتر للنقل كطائرة هليكوبتر قديمة. العبيد المباشرون لا يزالون يخدمون في الجيش. إذا نوغان بعد سنوات كان متقاعدا في الجيش الأمريكي، يجب أيضا الاستمرار في الخدمة في القوات الجوية لدول أخرى لفترة من الوقت. لذلك يعتقد الجميع أن المروحية سي شرطة 47. كم من الوقت يمكنك أن تخدم؟ مرحبا بك في ترك رسالة في منطقة التعليق أدناه. إذا كان لديك أي برامج تريد مشاهدتها، يمكنك أيضا الكتابة أدناه. نراكم في الفيديو التالي.